أهلا ومرحبا بكم على قناة كوكوت مينوت. اليوم قدمت لكم وصفة صلصة البيتزا بطريقة احترافية مع لمساتي الخاصة، وكامل الأسرار باش تجيكم بنينة وماهيش حامضة وقوامها أملس. نروح نشوفوا الوصفة مع بعض. في قدرة نحطوا شوية زيت، نزيدوا عليهم 2 حبات بصل بحجم متوسط مقطعين إلى شرائح، ونقليوهم شوية حتى تذبل البصلة وتتحمر. نضيف عليها كمية من الملح والفلفل الأسود، نزيدو نضيفو حبة جزر متوسطة الحجم مفرومة ونقليوها شوية مع البصلة. بعد ما تقلاو نضيف عليهم 4 حبات طماطم متوسطة الحجم مقطعة إلى شرائح، نخلطها مع باقي المكونات ونغطي عليها ونخليها تطيب على نار قليلة مدة 20 دقيقة. ومن بعد نفتح عليها نزيد نحركها شوية ونغطي عليها للمرة الثانية مدة ربع ساعة ونخليها تكمل طيابها. وهنا بعد ما طابت نروح نميكسيها، من بعد نضيف عليها ملعقة كبيرة طماطم مصبرة، شوية زعتر وفص ثوم وشوية معدنوس مجفف، ونخلط كامل المكونات جيدا. نزيد نضيف عليهم نصف ملعقة كبيرة عسل ونخلطها مع باقي المكونات، ومن بعد نغطي عليها ونخليها على نار قليلة مدة ربع ساعة. بعد ربع ساعة نطفي عليها، نحي فص الثوم اللي كنت حطيته ونروح نصفيها. وهاي ليكم لاصوص تاعنا بعد ما صفيناها. كما راكم تشوفوا قوامها رائع، وذوقها ما عندي ما نقولكم فيه، منسمة بالاعشاب وماهيش حامضة نهائيا. جربوها ومتأكدة رايحة تكون هذه هي الوصفة المعتمدة عندكم. أما طريقة الاحتفاظ بها تقدروا تحتفظوا بها في الثلاجة حتى 3 أيام، أما في المجمد مدة 6 أشهر. وبالنسبة لي أنا نفضل أني نوجدها وقت الاستعمال لأنها سهلة وما تديش وقت بزاف. كانت هذه وصفتنا لليوم، نتمنى تكون عجبتكم. استنونا في وصفة جديدة ومع السلامة.